وصفة النهاردة قوارب البطاطس باللحمة المفرومة والبشاميل. بجد طبق شكله وطعم حكاية، لازم تجربوه. وهسيب لكم طبعا مقادير الوصفة في صندوق الوصف علشان تقدروا توصلوا له بكل سهولة. واللي بيشوف قناتي أول مرة ياريت يفعل الجرس علشان يوصلوا كل جديد، وما تنسوش لايك وشير للفيديو. ونبدأ في قوارب البطاطس باللحمة المفرومة والبشاميل. ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. هنعمل النهارده قوارب البطاطس باللحمه المفرومه والبشاميل. من اشهى الوصفات بصراحه اللي بعملها، جميله جدا. معايا هنا بطاطس، او زي ما بيقولوا هنا على البطاطس بطاطا. هبدا اقشرها وهقسمها بالنص، وبعد كده هبدا افرغها زي ما انتوا شايفين بالطريقه دي كده. تمام، بمعلقة تكون صغيرة. هبدأ دلوقتي هعمل زي بولات كده، افرغها الاول بولات صغيرة. تمام، بالشكل ده هفرغ نص البطاطساية بالطريقة دي. طبعا البطاطس، التفريغ او التقوير بتاع البطاطس ده كله مش هنكبه ولا حاجة، بالعكس احنا هنسويه على النار. بحطه في حلة وعلى الغاز او النار على نار هادية خالص، وهبدأ اسويه. بعد ما خلصت تقويره بالشكل ده هبدأ دلوقتي هعمل كده بحيث ان انا افرغ كل البطاطساية، لان كل ده هيتحشى لحمة مفرومة، تعصيجة اللحمة المفرومة. وطبعا تقدري تستبدلي اللحمة المفرومة بفراخ او لحوم، اي نوع لحوم انت عايزاها براحتك، بس انا بحبها باللحمة المفرومة. هنعملها النهاردة بتعصيجة اللحمة المفرومة. تمام، هبدأ اجرها كده وبكده بقت جاهزة معايا ان انا احشيها. تمام، دي اول خطوة معانا. طيب، قلنا دول هنحطهم على الغاز على نار هادية يستووا، ونقدر نعمل منهم طبق بطاطس مهروسة بشوية توابل اللي تفضليها حسب راحتك. تمام. طيب، بعد كده هبدأ دلوقتي في تتبيلة البطاطس بتاعتنا. لتتبيلة البطاطس محتاجة معايا هنا نص كوباية زيت زيتون. تمام، البطاطس هنا تحب زيت الزيتون لان بيديلها طعم جميل جدا مع البطاطس بتاعتنا، بتبقى روعة. معايا هنا الملح، معايا بابريكا وكاري نص معلقة بنص معلقة صغيرة، وفلفل حار اذا بتحبوا تستبعدوه براحتكم، فلفل اسود واورجانو. ممكن برضو الاورجانو تحطوا بداله زعتر اخضر وفلفل اسود زي ما قلنا. دي التوابل اللي هتبل بيها البطاطس بتاعتنا. هبدأ دلوقتي اخلط كل المكونات، التوابل اللي هنتبل بيها البطاطس بتاعتنا. تمام، هنا بقى في اوبشن هنا ان انتي بدل ما نحطهم في صينية وندخلهم الفرن يستووا، ممكن ان انتي تقليهم. بس طبعا الهيلثي اكتر بتبقى الطريقة اللي احنا هنعملها مع بعض، اللي هي المشوية في الفرن. الكاري والبابريكا بيدوا لون حلو جدا للبطاطس وطعم كمان، بس هو الاكتر بنستفيد منهم في اللون اللي بيدوه لشكل البطاطس. هبدأ دلوقتي ادهن البطاطس بتاعتنا كده من بره ومن جوه، او تغطسوهم بيبقى اسهل. تمام، بالشكل ده. وهصفهم في صينية وهدخلهم على الفرن. عشان ما اطولش عليكم الفيديو اخلص الكمية ونرجع نشوف الخطوة اللي بعد كده. هدخلهم دلوقتي على الفرن
درجة حرارة الفرن 220، اعلى حاجة عندك درجة في حرارة الفرن، لمدة نص ساعة او لحد ما يستوي حسب قوة الفرن عندك. تاني خطوة هبدأ اعصج اللحمة المفرومة. معايا حل او طاسة، هبدأ ازيد شوية زيت زيتون بس يبدأوا يسخنوا. هضيف بصلة كبيرة متقطعة. في ناس بتحب تحط الاول اللحمة المفرومة وبعد كده بتضيف البصل، بس انا الطريقة دي بفضلها اكتر، وزي ما تحبوا يعني في تعصيجة اللحمة دي حرية الاختيار بترجع لكم. هبدأ دلوقتي البصلة اتقلت معايا، هبدأ اضيف اللحمة المفرومة. هضيف كمان معايا التوابل. معايا هنا فلفل حار مع فلفل اسود مع 7 بهارات مع مكعبين مرقة خضار، تمام، مع روزماري. الروزماري بفركه كده بايديا، اللي هو اكليل الجبل، بفركه فرك، تمام، او بتقطعيه بالسكينة حسب راحتك بالشكل ده، وبقلبهم لحد ما تستوي معايا اللحمه. اضافه بحب اضيفها للحمه المفرومه معلقه صلصه كبيره او ربع البندوره، تمام، مع كمان معلقه مايونيز كبيره. دي هتفرق جدا في طعم اللحمه المفرومه المتعصجه بتاعتنا. وهنقلب كله ونسيبها لحد لما تستوي. بنهدي عليها النار وبنسيبها لحد لما تستوي معانا. لعمل البشاميل، ودي الخطوة اللي بعد كده، حطيت هنا مكعب زبدة مع شوية زيت، تمام. هستنى ان هما يسخنوا، وهبدأ دلوقتي اضيف معلقتين طحين او دقيق كبار، تمام. هبدأ دلوقتي احمص الطحين او اسويه. ما ينفعش ان انا اضيف الحليب دلوقتي، لازم الطحين اللي معايا يتسوى. دلوقتي هستعمل معايا المضرب السلك، ما ينفعش معلقة، ما ينفعش اي حاجة تانية، هو لازم مضرب السلك ده هو اللي هيخليه ما يكتلش معاكي. دلوقتي هبدأ اضيف الحليب واحدة واحدة، وايديا فيه باستمرار في التقليب على طول على طول علشان ما يكلكعش مننا. بضيفه شوية شوية. برفع البشاميل من على النار، هو دلوقتي كده جاهز. هبدأ دلوقتي اضيف بيضة، ودي برضو حرية شخصية، في ناس ما بتحبش تضيفها بس انا بصراحة بحب اضيفها. طبعا للزفارة هضيف شوية فلفل اسود، تمام، مش كتير عشان ما يغمقش البشاميل بتاعنا. مع طبعا التمليح بتاع البشاميل، ممكن تضيفي ملح وممكن تفركي مكعب خضروات بالشكل ده. وفي من ده بيجي من عند العطار جاهز، بنبدأ وهو سخن ايدينا على طول عشان البيضة طبعا ما تتسواش من حرارة البشاميل. ايدينا فيها كده بسرعة بسرعة، وبكده يكون البشاميل بتاعنا جاهز، واحلى بشاميل ممكن تدقيه وتعمليه. سمك البشاميل انا ولا عايزاه خفيف قوي اللي هو السايل، ولا عاوزاه يكون تقيل، اللي هو الوسط ده هو ده المطلوب في الوصفة بتاعتنا النهاردة. جهزنا الوصفة بتاعتنا، كل حاجة بقت جاهزة معانا. البطاطس طلعت من الفرن، اللحمة المفرومة عملناها، البشاميل جهزناه. معايا هنا جبنة موتزاريلا، ممكن تضيفوا اي نوع تاني مش مشكلة، موتزاريلا اشقوان اللي تحبوه، تمام. نبدأ بقى نركب الوصفة بتاعتنا. هنا البطاطس بقت جاهزة معانا، انا مش محتاجة دلوقتي غير ان انا دلوقتي هبدأ في كل واحدة اضيف اللحمة المفرومة في النص في القوارب دي،
وتوصوا يا جماعة علشان يعني النكهة كلها في اللحوم اللي هتتحط في البطاطس بتاعتنا. تمام. شايفين اللحمة المفرومة طالعة معايا جوسي جدا، مهيش ناشفة، وطعمها يعني حكاية. هبدأ دلوقتي اوزع المفروم. الخطوة اللي بعد كده هبدأ اخد من البشاميل اللي عملناه وهضيف على الوش بتاع المفروم بتاعتنا على اللحمة. واخر حاجة هضيفها على كل واحدة شوية موتزاريلا من على الوش. طبعا كل حاجة مستوية، انا مش محتاجة ان انا اشغل الفرن تاني عليها. كل اللي محتاجاه الشواية مش اكتر. الجبنة دي تسيح على الوش وبعد كده تبقى الوصفة جاهزة معانا. وهي دي كانت وصفة النهاردة، قوارب البطاطس باللحمة المفرومة والبشاميل. ان شاء الله تكون الوصفة عجبتكم، ودي طريقة للتقديم ممكن برضو تعملوها. ان شاء الله كل وصفة عجبتكم، واشوفكم في وصفة جديدة قريبا. وعاوزة اوريكم قد ايه هي جميلة من جوه، بطاطس مستوية. هي ده شكلها من جوه. شايفين يا جماعة قد ايه هي جميلة من جوه. جربوها بنفس الطريقة.